الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 23 من يونيو. الجيش الروسي يسيطر على بلدتين، فيما القوات الأوكرانية استردت السيطرة على إحدى البلدات. إضافة إلى ذلك عمليات تقدم مستمرة للجيش الروسي في مدينة ليمن ستتحدث عن نسبة السيطرة الروسية على المدينة. تابعوا كامل هذه التفاصيل، لا تفوتوا أي معلومة، وأتمنى مشاركة الفيديو عند الانتهاء من مشاهدته. لنبدأ من مدينة ليمن، حيث القوات الروسية تمكنت من التقدم وصولا إلى الملعب الموجود هنا. نتحدث عن الجهة الجنوبية. القوات الروسية بعد سيطرتها على هذه المنطقة في 18 من يونيو واصلت عمليات الاختراق، مخترقة هذه المنطقة التي كانت تشكل نوعا ما سيطرة أوكرانية في هذا الاتجاه، وتضغط باتجاهها القوات الروسية من عدة يمكن قول من الجهات الأربعة. الجيش الروسي مع ساعات صباح اليوم كان قد فرض كامل سيطرته على هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم هنا. تلاحظون منطقة ذات أبنية كبيرة، ذات مبان ضخمة. الجيش الروسي تقدم في هذه المنطقة بعمق 840 مترا، بامتداد 360 مترا. كما تلاحظون هذا هو الملعب الموجود هنا. القوات الروسية حاليا تحاول أن تستفيد من سيطرتها هنا للضغط على الجيش الأوكراني المنتشر في كامل هذه الأرجاء. تحاول إغلاق المنطقة وتحاول التقدم أكثر نحو الأمام والالتقاء مع القوات الروسية من جهات مختلفة، لتصبح هذه المنطقة مقسمة إلى عدة أقسام والعمل على كل منها على حدة. لذلك هذا سيناريو سبق وشاهدناه في عدة مدن، حيث وفي عدة مناطق يعمل بها الجيش الروسي في محاولة لتصبح الأمور أسهل، تحديدا في اتجاه مدينة ميرنوغراد إن كنتم تذكرون. نسبة السيطرة الروسية على مدينة ليمن تبلغ مع ساعات صباح 23 من يونيو 39.32%. فيما يتعلق بالعمليات العسكرية، كانت القوات الروسية قد تمكنت من السيطرة على إحدى البلدات في الجبهة الشرقية لمدينة كوبيانسك ضمن مقاطعة خاركيف. فرض الجيش الروسي سيطرته على بلدة كيريليفكا بعد أن كان قد أتم السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري التي تشاهدونها أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ نحو كيلومتر وربع بعرض 940 مترا. العمليات في هذه المنطقة مستمرة. نتحدث عن بودولي هنا. الجيش الروسي يحاول استكمال السيطرة على هذه المنطقة السكنية والغابات، إضافة يطول هذا الشارع. فيما تواصل الوحدات الروسية الموجودة في المنطقة هنا بالقرب من هذه المساحة الضغط باتجاه كوبيانسك بيزلوفي من الشمال ومن الجهة الجنوبية الشرقية. بعد أن وسعت القوات الروسية سيطرتها بالأمس نحو هذه المنطقة، تحاول إحكام السيطرة الكاملة على هذه المساحة، وطبعا تحاول الاختراق أكثر باتجاه هذه المنطقة السكنية. كوبيانسك بيزدوفي كبيرة، منطقة ذات مباني متنوعة، منازل صغيرة، مباني كبيرة، منطقة نوعا ما تشكل خط دفاعي كبير لحماية مدينة كوبيانسك من الجهة الجنوبية، إضافة إلى النهر الموجود الذي هو أساسا يقسم كوبيانسك إلى جزئين. اليوم الأوكران يراهنون على انتشارهم في هذه المنطقة في محاولة لمنع الجيش الروسي من التقدم. لذلك يتمسكون بكافة المواقع قدر الإمكان ويحاولون تأخير تقدم الوحدات الروسية بهذا الاتجاه. فيما يتعلق بالعمليات الأخرى، كانت القوات الروسية قد تقدمت في محيط قسطنطينيفكا، تحديدا في جبهة شازيفيار. هناك أمر كبير يحصل في هذه المنطقة، فما هو؟ الوحدات الروسية نجحت بتأمين الطرف الآخر من الطريق الرئيسي الذي يربط مدينتي قسطنطينيفكا بباخموت. هنا سيطر الجيش الروسي على هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 640 مترا بامتداد أقل من كيلومتر وربع. هذا ليس فقط ما يحصل. ما الذي يجري؟ القوات الروسية تشن هجوما واسعا في كافة هذه المناطق. الضغط الروسي متواصل بشكل كبير. ما الذي حصل؟ الجيش الروسي استفاد من انتشاره في نوفوديمتريفكا وملوشاركا وتوسيع السيطرة والضغط على المنطقة الموجودة هنا، حيث لا تزال المعارك مستمرة في هذه المنطقة
من مدينة قسطنطينيفكا ليبدأ عملية الضغط المعاكس. يعني كما قلت لكم القوات الروسية كانت تحاول فرض طوق بهذا الاتجاه. حاليا المعركة كبيرة وقائمة بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية. الروس يحاولون قدر الإمكان إطباق الحصار على المجموعة الأوكرانية المنتشرة في هذه الأرجاء. لذلك حاليا القوات الأوكرانية منتشرة في ضاحية شيفشينكو، يوجني، وفي بلدات شيرفوني وميكولاييفكا وبوديلسكي، والمعركة قائمة على كافة الاتجاهات، حيث يحاول يعني الجيش الروسي إغلاقها قول شرقي ستينكي، وبهذا الاتجاه تحاول القوات الروسية السيطرة. فستنجح بذلك؟ هذا ما يجب علينا مراقبته في هذه الجبهة. والآن لننتقل إلى مزيد من السيطرة على البلدات. في جبهة دنيبرو تمكنت القوات الأوكرانية من استعادة السيطرة على كامل نوفابافليفكا. التقدم الأوكراني كان على كامل هذه المساحة باللون الأزرق. تقدمت وحدات الجيش الأوكراني بعمق الكيلومترين بعرض نحو كيلومترين ونصف، وفرضت كامل سيطرتها. حاليا المعركة قائمة في المحيط. الجيش الروسي يحاول قدر الإمكان البقاء في محيط هذه المنطقة ضمن أحزمة الأشجار الموجودة في هذه الاتجاهات، حيث تحاول القوات الروسية العمل مواقع مختلفة للبقاء في هذه الجبهة، وكي لا تضطر القوات يعني الأوكرانية إلى التمدد أكثر فأكثر، ويعني كي لا يضطروا إلى توسيع ساحة المعركة. هنا المعركة الأوكران وضعوا ثقلهم فيها. نوفا بافليفكا تشكل يمكن قول بوابة هامة بالنسبة لمقاطعة دنيبرو. وهذا الهجوم هو ليس وحيدا، أعود وأقولها لعدة مرات. لماذا؟ هناك عدة أماكن يخترق بها الجيش الروسي في دنيبرو، في نوفو بيدورودني مثلا. المعركة قائمة هنا. المبادرة بيد القوات الروسية التي تحاول توسيع السيطرة، فيما في باقي الاتجاهات في دنيبرو المبادرة للقوات الأوكرانية. ولكن الذي حصل أن الجيش الروسي ضغط بشكل أكبر اليوم واسترد السيطرة الكاملة على فيربوفي. هنا الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه المساحة المتبقية من بلدة فيربوفي كما تشاهدونها باللون الزهري. نتحدث عن منطقة بعمق 340 مترا كحد أقصى على امتداد 910 أمتار. الجيش الروسي أساسا موجود في هذه البلدة، كان يسيطر على معظمها واستكمل السيطرة، فيما لا تزال العمليات مستمرة باتجاه كالينيفسكي ونوفوميكايليفكا. ولكن بشكل عام الأوكران هم يضغطون بشكل كبير جدا في هذه المنطقة وفي هذه المنطقة الموجودة هنا في تيرنوفي وبريزوفي، فيما الروس يركزون عملياتهم في هذا القسم الموجود في هذا الاتجاه. أما هذه المنطقة الموجودة هنا فلا تزال يعني الاشتباكات قائمة بينهما منذ مدة، وعلى ما يبدو هناك مساحة كبيرة جدا يحتاجان إلى الكثير من القوات لتغطيتها. على صعيد العمليات في جبهة زابوروجي القطاع الشرقي، المعركة قائمة بين الروس والأوكران ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. المعركة لا تزال قائمة في محيط البلدات الرئيسية في بوزدشيفكا وفيرخنيا تيرسا وهيليا بيلسكي. القوات الأوكرانية تحاول نوعا ما الضغط وشن هجمات مضادة، ولكن لم يكن هناك أي تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى اللحظة. أي جديد سوافقكم به لاحقا. رجاء تأكدوا من مشاركة الفيديوهات، دعم القناة بكافة الوسائل. يمكنكم السؤال في التعليقات حول كيفية ذلك، مشاركة الفيديوهات مجددا، وإلى اللقاء بفيديو آخر.